ابدأ يا دكتور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشتركين في قناة الدكتور. النهاردة حبيت أكلمكم عن موضوع مهم جدا مع عم مختار والدكتور أحمد مهدلي في صيدلية الأمانة. النهاردة كان في واحد داخل الصيدلية بالصدفة وأنا قاعد كان عاوز باي بروفينيد مسكن. طبعا أنا حبيت أكلمكم عن موضوع المسكنات بصفة عامة. المسكنات ديت ليها أضرار كتير أضرار كتير أضرار كتير، وحط تحت كلمة أضرار كتير ديت 100 خط. احنا عاوزين نعرف ان كتر المسكن دوت بيأثر على حاجات كتير في الجسم، ولازم نعرف المريض دوت بيشتكي من ايه، والصداع ده سببه ايه، او الالم اللي في جسمه سببه ايه، وناخد العلاج المناسب ليه. ما ناخدش مسكن كده على الفاضي والمليان. ولازم نعرف اضرار المسكنات. احنا عندنا انواع كتير من المسكنات، اشهرهم والحاجات اللي موجوده في الصيدليات كتير حاجه زي الدوكلوفين، حاجه زي البايبروفينيد اللي بيستعملوه كتير في الاسنان، حاجه زي الكاتافلام، حاجه زي البروفين بتركيزاته المختلفه، وعندنا طبعا الباراسيتامول بانواعه المختلفه. طبعا المسكنات دي كلها سواء الدوكلوفين او البايبروفينيد او الكاتافلام او البروفين والانواع التانية، ودي بتعمل مشكله في الكلى. يعني لو عندنا مريض بيعاني وعنده مشكله في وظائف الكلى ما ينفعش ندي الحاجات دي خالص، لان ممكن توصله لا قدر الله لمرحله غسيل كلوي. المريض يبقى ماشي على غسيل ليه؟ بسبب اللي هو بياخد مسكن على الفاضي والمليان. برضو المسكنات ده كلها البايبروفينيد او الكاتافلام او البروفين، الحاجات دي كلها لو مريض بيعاني من مشاكل في المعده هتعمل له قرح مزمنه في المعده. وياما شفنا ناس كتير جت عندنا المستشفى بترجيع دم وعندها مشكله وعندها التهابات في المعده شديده بسبب المسكنات. فيا ريت نخلي بالنا من موضوع المسكنات، ما نستعملهاش لفتره طويله ونستعملها عند اللزوم. طب احنا دلوقتي عندنا واحد مثلا عنده مشكله في وظائف الكلى، او واحد مثلا عنده مشكله في المعده، افضل مسكن يستعمله ايه؟ ماده الباراستامول اللي هي موجوده في السوق بحاجات كتير. الباراستامول بالاسم بتاعها، او موجوده كستال، او موجوده كدولبران، او موجوده كبنادول، او موجوده كادول. وبرضه نستعملها تحت اشراف الطبيب، وما ينفعش نستعملها لفترات طويله. يبقى احنا دلوقتي المعلومه المهمه جدا النهارده اللي حبيت اقولها لكم ان اي مريض عنده التهاب شديد في المعده او عنده مشكله في الكلى يا ريت يبعد عن الحاجات دي. ماده الدوكلوفين والبايبروفينيد او الالكوفان او البروفين او الكتوفان، لان الحاجات دي كلها بتاثر على وظائف الكلى. الحاجه الامنه الوحيده اللي موجوده ماده الباراسيتامول. وحبيت اشكركم على المتابعات، وحبيت اشكركم، ولو في اي موضوع انتوا عاوزين نتكلم فيه يا ريت تكتبوا لنا في الكومنتات. وتحيه اخيره من صيدليه الامانه مع عم مختار والدكتور احمد مهدلي، وكان معاكم الدكتور خليفه مختار خليفه، اخصائي الكبد والجهاز الهضمي والحميات. واشوفكم ان شاء الله في حلقات جايه جديده ان شاء الله، وشكرا.